يا حبيبي شوف دنيا نفر كيف أنا ما في كلام دنيا كويس نفر كده كده أنت يجي سعودي عرب أنت أول عربي ما في معلوم إن شاء الله شوي شوي معلوم বাংলাদেশ মাদ্রাসা عربي سعودي عربي ما في سمسم الحين كل نفر بنغالي هندي باكستاني سعودي عربي معلوم أنا أنت أول ما في معلوم إن شاء الله شوي شوي 1 سنة 6 شهر خلاص إن شاء الله معلوم ما في خب الله أنت شوي تعليم أنت شوي شوف كيف ترتيب نفر كلام إن شاء الله بعدين كله كويس بابا ماما موجود بنغلاديش أنت حب أنا معلوم كل نفر أنت سوي دعاء إن شاء الله الله ركب كويس إن شاء الله دنيا أنت هنا إيزي رزق من الله الله جيب رزق كل نص أنت حلال رزق شوف أكل حرام مشكلة والله مشكلة ما في أكل حرام أكل كويس أنت دنيا كويس أكل ما في كويس أنت خربان هذا كله خربان